القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة، ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا، أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم. أسأل الله أن ينفعنا بما سمعنا من كلام ربنا العظيم. ربنا جل جلاله مع غناه عنا وفقرنا إليه يتحبب إلينا بذكر أياديه ونعمه، ثم يخاطب هذا الإنسان الذي فضله الله على كثير من خلقه تفضيلا من غير أي سبب يربطه برب العالمين، لأن لا نسب ولا أي شيء. الله لا نسب له، الله لا ولد له، الله لا والد له، وبهذا المقتضى البقر والبشر عند الله سواء، لكن الله فضل الإنسان على كثير من خلقه تفضيلا، فترك الإنسان عبادة ربه ثم توجه إلى عبادة مخلوق له. يعني الإنسان يخلقه، يصنعه من خشب أو حجر ثم يعبده، فربنا يقول أهذا الذي تعبدونه خير أم الذي خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة جميلة. وأنت تمشي في هذه الحدائق الآن ترى الأنواع المختلفة من الأشجار، وكل شجر تحمل أوراقها شكلا يختلف عن الأخرى وتقطيعا عجيبا وتدبيرا. لو اجتمع الخلائق كلهم يعني لتصويرها ولصناعتها
ولجعل العمود الذي يربط في وسطها والعروق التي تتفرع إلى أطرافها لعجز الناس جميعا. ولذلك قال: ما كان لكم أن تنبتوا شجرها. خطاب ما كان لكم ليس خاصا بزمن النبي صلى الله عليه وسلم، زمن يعني ربما تقول ليس فيه صناعة، لا، هذا الخطاب عام إلى يوم الدين. ما كان لكم أن تنبتوا شجرها فضلا عن ثمرها. فالحقيقة أن الأمم المتحدة مع الأمم المختلفة إن اجتمعوا لصناعة حبة واحدة من حنطة أو شعير أو رز لا يمكنهم، فقوتهم ورزقهم على الله وليس على غيره. أهذا الرب العظيم هو الذي يستحق العبادة أم غيره؟ لا والله. أإله مع الله؟ والجواب لا إله إلا الله. نعم، بل هم قوم يعدلون ربهم بغيره. ثم قال: أمن جعل الأرض قرارا ثابتة لا تتزلزل وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. لا إله إلا الله. جعل الأرض قرارا فلا تتزلزل ولا تميد بأهلها، وجعل خلالها أنهارا، وهذا النهر الذي نحن بجنبه الآن من شق له الأرض آلاف كيلومترات وأجرى فيه هذا الماء وأنبع له بقدرته جل جلاله من غير حول من الناس وله. أو يستحق العبادة والمحبة والخضوع غيره؟ لا والله، لا إله إلا هو. وجعل للأرض رواسي جبالا. قيل إن الأرض أول ما خلقها الله لم يكن عليها، فمادت بالناس وتمايلت، أو مادت الأرض وتمايلت، فأتى الله بالرواسي والجبال فثبتت ورست. ذلك رب العالمين. فيا أيها الإخوة الكرام، في هذه الحلقات نتوقف عند كلام رب العالمين ونتدبر معانيه، لأنه خطاب من الله وهو غني عنا ونحن الفقراء إليه. يتحبب إلينا مولانا وسيدنا ونحن أفقر الورى إليه، وهو الغني عنا وعن العالمين. فلنحب ربنا جل جلاله ولنشكر نعمه. أسأل الله أن يوفقني وإياكم لما يحبه ويرضى، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني.